انه دائما تعود نفسك انه تحتاج تو فيو، ودائما تعود من تطلع البون طلع جوينت فوقه والباقي. اوكي. اكسترا ذا ريست فرونتال اي بي ان لاترال بروجكشن. زين. جد شو؟ دكتور هو كان اكو فراكشر باللور ثيرد اوف او لور ثيرد اوف ذا راديوس. اي اشر عليه هذا فراكشر باللور ثيرد اوف راديوس او باللور بارت اوف ذا راديوس. اللور بارت هنا بس هاي فوقها كالس على ما اعتقد. هو مو كالس بابا. هذه اكس راي عفوا فراكشر بالديستال اند اوف ذا راديوس. هذا راديوس. هذه النا، هذا النا ستايل بروسس. فراكشر بالديستال اند اوف ذا راديوس. هذا الفراكشر شنو اللي صاير بيه؟ صاير امباكشن، يعني من داخل الفراكشر سيجمنت ويا الشافت، الشافت دخل بالفراكشر سيجمنت ماشي؟ فصار اوفرلاب فيبين لك الشادو اكثر بياضا اكيد، بس هذا مو كلاس، كلاس معناته انه صار هيلينج. شلون؟ صار هيلينج ياخذ له فتره. هذا مو كلاس، كلاس هسه يطلع واحد من اكس راي يشوفه زين. هذا امباكشن صار يصير اوفرلاب فيطلع الشادو بهالشكل. اوكي. فاذا هو فراكشر بالديستال اند اوف راديوس، وانت دائما من تقول فراكشر ديستال اند اوف راديوس راح تدخلنا شنو؟ في انتيتي من الفراكشرات اللي هي ريليتد لموضوع اسمه ديستال اند اوف فراكشر مالت راديوس اللي هم 4 كوليز اللي هم ايذر كوليز او سميث او بارتون والريفيرس مال بارتون. فهم 4. سوينا اللاترال، ايش راح نستفاد من اللاترال؟ ذا بوستيريور يصير حتى نعرف الانجوليشن مال الديستال سيجمنت. ديستال سيجمنت نقصد هاي. هسه هذا الفراكشر، هاي بروكسيمال وهذه الديستال. هسه احنا راح نشوف هذه الديستال سيجمنت من سويناها باللاترال هل هي دورزالي انجوليتد او هي فولري انجوليتد. هذا فولر وهذا دورزال. حنشوف السيرفس مالتها وين صار بي انجوليشن. على ضوءها راح نقول هذه كوليز اور سميث. احنا استبعدنا بارتون هنا اكيد. ليش؟ انترا ارتيكولار. هذا انترا لو اكسترا؟ اي. ليش مو انترا؟ لان انا ما عندي فراكتشر لاين دخل على الريد جوينت. تعرف الريد جوينت هو هذا. هذا الجوينت سبيس مالت الريست اللي هو له علاقه بالكاربوس بون. ماشي؟ فاني ما عندي لاين اوف فراكتشر دخل انترا ارتيكولار. ماشي؟ الفراكتشر هو فقط بالديستال اند اوف ذا راديوس، اذا هو اكسترا ارتيكولار ما له علاقه بالجوينت. فانت بالامتحان ايذر تقول كوليز، يعني بالامتحان للسرعه لان ما تلهل، فايذر راح تكتب بالامتحان كوليز فراكتشر هيش ترمز له، تعرفوه؟ انتهى الموضوع. او تكتب اكسترا ارتيكولار distal end of radius fracture with dorsal angulation or volar. إذا كنت أنت تقصد كويس فلازم هيك تكتب extra articular distal fracture distal end fracture of the radius with dorsal angulation. إذا ما تعرف تكتب كلمة كوليز يعني تغلط بالإملاء مالتها. أما إذا تعرف تكتب كلمة كوليز خلاص ماكو description. ماشي؟ يعني مرات بعض الطلاب ما يعرف يكتب الإملاء، مثلا بنت فراكشر أو بارتون فراكشر يغلط بالإملاء ماله. فا أوكي اكتب وصفة مضبوط لا تغلط بالوصف. زين هسه ايش راح نقول؟ distal end of fracture radius extra articular with هل هو dorsal او volar؟ شلون راح تعرف؟ تجي تباوع على هاي الديستال سيجمنت. زين؟ تباوع على السيرفس مالتها اللي انا مأشر عليه بالخط الازرق. ماشي؟ شو تقول وين رايح هسه هذا؟ الانجوليشن مالته وين؟ يعني دورسالي. دورسالي. مقتنعين؟ كنا مو كل شيء بين دورسالي. باعوها زين. تخيل لا تحفظ شيء وانت ما شايفه زين. شيء ما مقتنع به قول انا ما مقتنع. شفت الفراكتشر سيجمنت باللاترال؟ لا تتخيلها شلون هي هسه قاعده وشلون داخل بيها الشفت امباكتد بيها.